يا شيخ سالم، السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. حياكم الله شيخ. فاليوم نحن نسمع منكم سورة التكاثر، هل أنت جاهز؟ جاهز. بارك الله فيكم، الله يسعدكم. وسورة التكاثر نسمع منكم الآن. طيب؟ نعم تفضل. سورة التكاثر أسمع منك، تفضل اسمعني. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. أحسنت، بارك الله فيك يا شيخ سالم، ما شاء الله، حياك الله. لك هدية بلونة. طيب، هذا لك. فين؟ إيه بس أنت فخمتها يا سيف الله. لا هذا فخم شخص آخر. طيب أقول لك شيء أقول لك. طيب شيخ سالم، دقيقة دعوا يلعب. أنت هذا لك. طيب إن شاء الله أنت ممتاز، اليوم لك هذه هدية. طيب، وهنا نقول سالم خلي في الجانب عشان وقت ضيق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عندما تقول كلا سوف تعلمون، كلا سوف تعلمون، كلا سوف خلي لسانك في الداخل، لا تطلع لسانك. يوسف دقيقة يا حبيبنا، الوقت ضيق يا يوسف. دقيقة أنا أتصل بابا اتصل معه عشان يجي بابا وثم يتكلم معك بإذن الله. لا طيب لا أتصل خلاص. طيب كلا سوف لا تخرج لسانك أبدا على سين. كلمة حرف السين لا تطلع لسانك. سين، شوف سين. أحسنت. الجانب خليه في الجانب عشان وقت ضيق. كلا سوف كلا سوف تعلمون. وضح سين وعين واضحا. طيب. وبعده لا ترون الجحيم. طيب جميل. وهذا بس لازم انتبه على المخارج لازم جدا. طيب بارك الله فيك، الله يسعدك. هذه الهدية لك. طيب تفضل خذها. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن